الشخير ده عادة سائدة أثناء النوم غالبا في كل البيوت. مين فينا ملوش حد بيعزف ألحان وهو نايم؟ مين فينا مصحاش في نص الليل بسبب صوت الكلارك اللي نايم جنبه في نفس الأوضة؟ ومين فينا مكرهش النوم بسبب إنه بيشخر أو بينام قريب من حد بيشخر؟ النهاردة هنتكلم عن الشخير. أهلا بكم في برنامج دماغ حودة على قناة أنيموشن. في فيلم محامي خلع كلنا اتريقنا على داليا البحيري اللي طالبة الخلع من جوزها عشان بيشخر. الفيلم نفسه كان بيتريق عليها، بس بعد الفيديو ده هتفهم ليه الشخير ممكن يوصل للطلاق. انك اصلا تعيش مع حد بيشخر وقت النوم ده في حد ذاته تحدي، خاصة لو انت مشترك معاه في نفس السرير او حتى نفس الأوضة. ولكن بعد دراسة اتعملت تم اكتشاف الآثار الناتجة بسبب الشخير، وأول الآثار دي إنك ما بتنامش كفاية، وده في حد ذاته كارثة. تخيل انت كل يوم ما بتنامش المدة الكافية بتاعتك. مفيش شك طبعا ان النوم مهم جدا لينا عشان نقدر نكمل حياتنا، فانت لو بتشخر اكيد كل شوية هتصحى على صوت شخيرك، او حتى لو بتنام جنب حد بيشخر هيصحيك كل شوية. وده نوم متقطع طبعا بيتعب، هيقلب مزاجك ويقلل تركيزك وتبقى ماشي زي الفرخة الدايخة. تاني مشكلة هتتمثل في المشاكل العائلية. انت لو متجوز هتلاقي كل شوية مراتك بتصحيك بسبب شخيرك، بعد طبعا ما تكون عملت جميع المحاولات عشان تستحمل او تقلل الصوت. تحط قطن في ودانها بقى، تحط مخدة على وشها لحد ما نفسها يتقطع، انت طبعا شغال ولا بلا رحمة. طبعا هي كل شوية هتصحيك، يا اما هتزهق وتسيب لها الأوضة، يا اما هي هتزهق وتسيب لك الأوضة. في كلتا الحالتين هتبقى عينها مفككة. تالت مشكلة انه بيأثر على السمع، وده تم اثباته بدراسة اتعملت وكانت نتيجتها ان الشخير بيأثر على السمع على المدى البعيد. رابع مشكلة ممكن يسببها الشخير هي ارتفاع ضغط الدم. يعني ايه؟ الشخير بيجيب الضغط، بيجيب الضغط. الدراسة اثبتت كده، انا ماليش دعوة. ده طبعا بالاضافة للمشاكل المحتمل حدوثها سواء بطريقة مباشرة او غير مباشرة، زي القلق وفقدان التركيز والذاكرة والتوتر والضغط العصبي وضعف المناعة وزيادة الوزن ومشاكل في الكلى وفشل القلب والسكتة الدماغية. اوبا، الموضوع طلع كبير ولازم نلاقي حل. عشان تتجنب المشاكل دي لازم اولا تكشف انف واذن وتتأكد ان مفيش سبب طبي للشخير. مفيش سبب طبي، نجرب بقى بعض النصائح زي انك تنام على جنبك، او لو وزنك زيادة تحاول تخس. استخدم بعض العلاجات الطبيعية زي النعناع، وبلاش الوجبات التقيلة اللي قبل النوم. فاهمني طبعا. كل ده منفعش مع اللي بيشخر، فانت قدامك حل من 3: يا تجيب سدادات لودانك، يا تجيب الوسادة الذكية اللي بتعكس ترددات الشخير، يا تاخد نفسك وتروح أوضة تانية. روح ما بعدك روح. طبعا الحلقة دي هتصير مشاكل كتير، خصوصا ان الموضوع منتشر غالبا. مفيش بيت مفيهوش حد بيشخر. اكتبولنا في التعليقات انت بتشخر ولا بتعاني من حد في حياتك بيشخر. وما تنسوش اللايك والشير والاشتراك في القناة لو انت على اليوتيوب. استنونا في الحلقة الجاية. يلا بقى انا هروح انام، سلام.